الباذنجان. بسم الله، بسم الله على بركة الله، بسم الله توكلنا على الله، بسم الله. تتشوفوا المشاهدين، جبت بوله، جبت بوله. هانتوما غنكون معكم هنايا داخل في الزريبه. راه شحال هادي اخوتي ما كملتها، دابا غادي نكملها معكم ان شاء الله باذن الله. وغادي نعطي الفليلسات ديالي ياكلوا بعدا. واحد الفليلسات عاد شريتهم المشاهدين. بسم الله. ها انتم المشاهدين، هادو هما الفليلسات ديالي، تنبيعهم في هاد الصندوق. فلالس غير تنشريهم ولا تنحضنهم، تنديرهم في هاد الصندوق. علاش؟ لحقاش اخوتي الا خليتهم على برا تياكلوهم الفيران وتيموتوا وما تينجحوش. وراه حتى هنا اخوتي منين شريت الفلالس، والله الا سمحوا لي، غير البارح سمحوا جوج ميتين، راه عاد رميتهم، سمحوا جوج ميتين. ما عرفتش اخوتي واش من البرد واش زعما، الصراحة شراهم مزيانين وما عرفتش. المهم اخوتي خلو اللي مكتبه في الرزق راها مكتبه، هذا ما كان. ودابا جبت لهم العلف كما تتشوفوا، هذا العلف ديالهم اللي تنعطيهم. بسم الله. ست. دابا اخوتي درت لهم هاد الميكابيط ومع هاد الباش من الفوق على حساب الشتاء وعلى حساب يعني البرد. وهاد الميكا درتها لهم حتى هي على حساب هذه. هذا راه شبي، غير تتكون الشميشه تنعليها خوتي باش تدخل لهم الهواء. ويلي ويلي، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ناري مهمتي، البارح رميت جوج اخوتي ودابا شحال ميتين ما عرفت. ناري شدتني السخره يا ربي. التماره ديالي تمشي هكذاك يا خوتي، اقسم بالله، اقسم بالله الا عاد جيت على رقبتي، والله ما عارفاهم ميتين، اقسم بالله ما عارفاهم ميتين اخوتي. الا عاد جيت وراه البارح، راه البارح اخوتي انا في الطواليت حاشاكم، وانا تنسمع داك داك اللغة ديالي، سير سكتني. دابا صبحوا ميتين اخوتي، يا اما يا اما في يا اما. البارح رميت جوج. نتوما اخوتي نحلوا لهم البويبه، هما هادو الفلالس اللي شريتو. ناري ناري شحال صبحوا ميتين يا ميمتي يا ميمتي، ناري على شقايا يا ميمتي الحبيبة، يا لطيف يا لطيف. والبارح عاد رميت جوج. شوف هانتوما دما الماكلة ديالهم اللي تنعطيهم، ما عرفتش علاش تيموتوا، علاش والله الا لا العجب. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ها هو الاخر، ها هو تيموت حتى هذا، ما عرفتش هذا واش مراضين واش ما عرفتش اخوتي، والله ما نعرف. المراض راه مراضين هذا، ما كاينش هذا. هاي شوية يزيدوا يمرضوا لنا هاد الدجاج كامل. شو هذه هي العلفه اخوتي اللي كنشارك لهم تنعطيهم. نعمر لهم الماء. لا حول ولا قوة إلا بالله. والبارح اخوتي والله الا البارح عاد رميت جوج، دابا هادو خمسة اللي ماتوا، والله الا خمسة. السادس خلاص راه هيموت ماشي. شرا شحال شرا اودي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله الا اخوتي شحال الدجاج دابا، عرفتي حنا طيحنا الرقم القياسي في الموت ديال الدجاج، ما بغيناش نطلقوا منه. والله الا اخوتي تنبغيو زعما نحركوا الحركة شوية ساعة والو، ما تنبيعوهم غير تيموتوا. انا دايرة هاد النهار كان الجبار تفقست. تفقست على هاد الفلالس اخوتي، والله العظيم الا تفقست عليهم، لحقاش تنضرب معاهم اخوتي واحد التماره. كاين دابا بنادم غير اللي تيشوف تيقول لك الدجاج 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 الدجاج، وراه الدجاج البيض هذه، وراه عرفتي شي اي حاجة اخوتي تتكسبها، اي حاجة اللقمة الا ما هزيتهاش من الطبلة وحطيتها في فاك، الا ما شقيتيش عليها وهزيتيها ومدتها في فاك والله لا كليتيها. راه اي حاجة خوتي الا ما شقيت عليها وما صوبتهاش والله ما تكسبها. راه حتى الدجاج اخوتي والله الا تنخمل لهم. ها انتم تتشوفوا غير في الفيديوهات، غير تنشارك معكم غير القيطه الصغيرة، ما راه يعني تنشارك معكم كلشي، راه ما تنشاركش معكم كلشي. والله اخوتي الا شغادي نقول لكم، والله الا تنضرب معاهم واحد التماره واحد المشقة لا اله الا الله، والمداويه، وشحال تنشريو لهم ديال العلف، شحال تنشريو لهم ديال الماكلة، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا اله الا الله محمد رسول الله. اخوتي هادشي اللي عطا الله. المهم دابا اخوتي كما قلت لكم دابا غادي ندخل نخمل هاد البليزه، ندخل نخملها مزيان حيت شحال هادي ما خملتها. ندخل نخملها ونكرط داك الزك وداكشي كله غنكرطو ونخرجو، وداك الغبار ديالهم غادي نديه نديرو على الشجر. تيقول لك مزيان اخوتي على الشجر. هانتوما دابا الظلام، هي البراكه اللي غادي نشوفوا التويجه. شوفوا واش والده شي والده وحيده. هادشي كله شحال سير سير. خملت هاد البلاصة الداخل، خملتها وجريت منها الغدا ديال سميتو خوتي والله العظيم. دابا هاد الخماشي اللي مع الجناب المهم الحبايب هذه هي البليصه ديالنا، شي كيف تنقات رجعت غزاله. ها انتم اخوتي تنقات وعلى خاطر نقا يا خوتي. هذا هو اللي جمعت، ها هو اللي جا مخرجه على برا. انا دابا في هذا الوسطاني، وهذا خوتي هذا عاود بويت كان عندنا ديال الفلالس، حتى هذا راني جمعته. ها انتم اخوتي هذا هنا تيبيتوا الفلالس هنايا. هذا هو البيت النعاس ديالهم. انتم الحبايب دابا راه تنخرج داك الزبل كيف تتشوفوا معايا. ايوا يا خوتي واحد التماره واحد المشقة، راه ماشي يا خوتي غير اجي وربي الدجاج، راه اي حاجة فيها تماره، اي حاجة تتعملها تدير خصك تعذب عليها باش توصل لها. ايوا هادشي اللي كاين الحبايب. اختكم اسماء راه تتخمل، ها انتم كيف تتشوفوا معايا. خرج ديال الزبوله، شوفوا دابا يا الحبايب، ها انتم شو الدنيا كتنقات. ها انتم الدنيا تنقات يا خوتي. هذاك البويضات اخوتي جا معاهم الحضانة، الا حضانت شي وحده، لان شحال هادي وانا نجمع فيهم. ها انتم اخوتي. ايوا دابا الزبال غادي نخرجوا لبرا الجرده، راني تندفعوها انتم كيف تتشوفوا معايا، تندفعوا للجرده باش عاود نستافد منه جهة اخرى. يعني داك الزبل غادي نبقى نديرو على الشجر وعلى يعني باش تجي يعني لا الشجر يرجع زوين ويجيب الغلة يعني اخوتي. وهادشي اللي كاين اخوتي غتنشارك معاكم. نتوما اخوتي اللي طلبتوا مني هاد الفيديوهات بحال ما هادو، تنتمنى تشجعوا اختكم اسماء باللايكات والتعاليق. الله يسهل عليكم اخوتي، الله يحفظكم. ايوا نتوما الحبايب راني خرجت داك الخنشه عامرة بالزبل. ايوا دابا غادي نجمع قدام داك الباب اللي تيدخلوا منها الدجاج، من تما تيبيتو. واني شعلت العافية باش نحرق داك الزبولات كيف تتشوفوا معاي. ايوا خوتي النقا راه ما كاينش بحالو والله العظيم، حتى الدجاج تيدوروا براحتهم. هاد البليصه هادي كنت هي تندير فيها واحد الفلالس ساعة. المهم دابا جمعتها وقديتها مزيان. ايوا هانتوما يا الحبايب، اختكم اسماء راه غير مزربه الفيديو، ما راه المشقة يا خوتي، راه باش تجر من هنا وجر من هنا، والله واحد المشقة بالله العظيم. غير تنزرب لكم الفيديو. علاش تنبغي، علاش تندير داك الفيديو طويل هكذا وتنبغي نزربو؟ غير باش تتشوفوا خوتي معايا، يعني راه حتى حاجة ما سهلة، راه اي حاجة تخصك تعذب عليها باش توصل ليها. ايوا هنايا يا خوتي ديك الميكا وداك الشيء عاود تنجمعو من هنايا حيت التوثه. ايوا هانتوما خوتي دابا راه تنعمر داك الزبل بالقفه ونحملو على العافية. ايوا هانتوما خوتي معايا، والله يحفظكم، الله يسهل عليكم. ايوا دابا راه تنعمر، تنغسل ليهم، تنعمر ليهم الماء باش غادي نمشي دابا. صافي دابا راه ساليت. ايوا هانتوما يا الحبايب معايا، الله يحفظكم، نتمنى الفيديو يعجبكم وتشجعوني، الله يسهل عليكم خوتي. وتفقاست اخوتي على الفلالس ديالي، والله الا تفقاست عليهم. هو جا راجلي يشوفهم تنوريهم له، حيت ما خوتي والله الا تفقست عليهم بالله العظيم. كاين اللي تيقول لك غير كسب الدجاج وصافي، راه ما غير هادشي كسب الدجاج راه ما غاديش تكسب لحقك التماره ديالك. ايوا دابا خليتها هاد العافية غتاكل هاد الخش هذا كامل غتاكل. دابا الحبايب غادي نسالي الفيديو ديالي غير هنا، تنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وغادي نوريكم الخش اللي صوبت برا. ها انتم الحبايب ديالي، هاد الخش هذا، هاد الزبل اللي خرجت هذا ما غاديش يضيع، هذا خوتي عاوتاني نهار اخر ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو خاص بوحدو ان شاء الله باذن الله. هذا كله غيتهز ويتشرع هنا في الارض ويدار على الزيتون وعلى داك الحامض، يعني غير نخدم لهم على القاعدة ديالهم. غادي ندير داك هاد الزبل غنبقى نهزو ونديرو في القعادي باش اخوتي هو الزبل تيجي بحال شكل الملحة تبارك الله، تيجيب الغلة. ايوا هادشي اللي كاين الحبايب، وتنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وشكرا لكم بزاف بزاف ويلي خطيكم. وما تنساونيش اخوتي من الدعم ديالكم، وما تنساونيش من ال like، وديروا لي اخوتي ال partage وتابوناو عندي في القناة، وعلاش لا اشتركوا عندي في القناة. وانتم اخوتي الحالات اختكم اسماء هي هذه، وراه حتى حاجة اخوتي ما تجيب الساهل، راه اش غادي نقول لكم اخوتي، راه حتى حاجة ما تجيب الساهل والله العظيم. شي واحد غادي نشوف لكم هذا الفيديو ديال هذا النهار، وشكرا لكم بزاف. ودابا اخوتي غنمشي نفك حالتي هي الاولى، مازال اخوتي ما درت حتى شي حاجة في الدار. المهم كما شفتوا بديت معكم فيديو في الصباح، لحقاش ما يكفينيش الوقت، خصني نبدا في الصباح، اما الا بديتو حتى المور الظهر ولا هذا ما تيكفينيش اخوتي الوقت، دغيا تيظلم عليا الحال. ايوا هادشي اللي كاين الحبايب، وتتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتماره فيه اخوتي. ومهم غير شجعوا اختكم اسماء، علاش لا، ديروا لها like و partage وتعليق في حقي. يلا اخوتي مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، سلامه. هذا النهار الثاني عن الفيديو ديال البارح، واش غادي نقول لكم اخوتي، عاود صبحوا ميتين، ما عرفت مناش واش هانتوما اخوتي عاوتاني شوف شحال صبحوا ميتين هنايا، تقريبا راه بحال اللي غادي يموتوا كامل. هما صبحوا 4 اخرين ميتين، رميت البارح 4. ونشوف البارح شحال كانوا، دابا ها شحال بقاو. ها انتوما شوفوا هذا اللي خليناه البارح 11، ها هو 6، وهذا 4، هي 7، هي 11. الضيعة اللي تنضيعو في هاد الدجاج الى كثر. انا راه ما تجي غير باش نعطيهم ياكلوا، انا ما تجي الله غد ليه باش نعطيهم ياكلوا. ها انتم شفتوا، لا حول ولا قوة.